الاخوان دابا انا كاين في ليدل وغنجبت لكم واحد المشروب السحري اللي بصراحه ديال هذا البرد هذا. كما كتعرفوا الناس في هذا البرد هذا كتجيهم الكحه والسعله، وجبت لكم المشروب السحري اللي هو جنجبيل. الجنجبيل هو هذا واعر وفي افيكاس، اللي عنده الحكومه والقطوطات كيضروا راه فعال. تقريبا راه كاين اورو، كاين فيه هذا النوع هذا ديال المانغو، وكاين فيه هذا حتى هو المشروب السحري ديال الجنجير. هذا راه قاصح بزاف، لهذا قاصح داك فيه نكهه المراه، والله يجيب لكم الشفاء. الاخوان دابا انا كاين في ليدل وغنجبت لكم واحد المشروب السحري اللي بصراحه ديال هذا البرد هذا. كما كتعرفوا الناس في هذا البرد هذا كتجيهم الكحه والسعله، وجبت لكم المشروب السحري اللي هو جنجبيل. الجنجبيل هو هذا واعر وفي افيكاس، اللي عنده الحكومه والقطوطات كيضروا راه فعال. تقريبا راه كاين اورو،